السلام عليكم يا اغلى المتتبعين، كي دايرين؟ نطلب سيدي ربي تكونوا على خير وبخير ان شاء الله. هذا النهار غنصايب لكم دميلجات راه تيجيو زوينين. نتمنى سيدي ربي يعجبكم. نحتاجو كاس الزيت، كاس سنيده، كاس الماء، معلقه كبيرة ديال الجنجلان ديال النافع مطحون، جوج معالق كبار ديال الجنجلان، بيضة، الزبدة، ربعه الزبدة وخماره هانتوما تشوفوا، والطحين على حسب الخليط. وهذيك طريقه الملح راه هي تتبان لكم. غنديروا هاد الزبدة اللي في البواطه، ديروا هاد الزبدة اللي في البواطه، ما ديروش الزبدة الاخرى مانغاري الاخرى، حيت هذه تتكون شوية رطبه على الاخرى شوية قاصحة. هذه تتساعد دغيا باش يتجمع الخليط. هاد الدبيلجات راه تيجيو زوينين، الا درتوهم غيعجبوا وليداتكم، راه تيكونوا زوين من السمين بالنافع والجنجلان، تيجيو زوينين للفطور ويديو معاهم حتى ال goûter المدرسة. نزيدو سنيده، نخدمو الزبدة مع سنيده مزيان حتى تيندمج الخليط. نتمنى طرق الاعجاب ديالكم وتبارطاجوها ليا مع الاهل والاصحاب باش تعم الفائدة. كاس ديال الزيت، نخدمو مزيان حتى تيدخل الزيت مع الزبدة وسنيده. نتوما كما تلاحظوا في الفيديو. عفوا، نزيدو هذيك البيضة حتى هي ندخلوها مع الخليط. نزيدو هاد الكاس ديال الماء، داك الماء راه ما تيبغيش يدخل مزيان في الخليط، ولكن خصكم تبقاو معاه حتى تيندمج مع جميع العناصر. تخدموا مزيان بيديكم حتى تيندمج. نزيدو جوج معالق ديال الجنجلان، راه تيجي المذاق ديالو بحال الكعك، ولكن هو راه ماشي كعك. مع نتوما معلقه كبيرة ديال النافع البلدي مطحون. هذيك القرعة راني عندي فيها انواع ديال النافع، عندي فيها النافع البلدي والرومي والبستاني، بثلاثة عندي كلهم نقيتهم وطحنتهم درتهم في هذيك القرعة الصغيرة. دابا غنبقى نزيدو الطحين بشوية بشوية حتى تتجمع لينا العجين. ما نقدرش نقول لكم شحال ديال الطحين، ولكن هانتوما غتشوفوا العجينة كيفاش غتكون. وغنزيدو هذيك الخماره، غنوريكم القوام ديال العجينة كيف غيكون، حيت كل واحد على حسب الطحين ديالو، كان اللي تيشرب كان اللي ما تيشربش. هي جربوها راه ما غتندموش، راه تتجي غزاله، تجي مزيانه هكا للفطور بالنسبة للكبار وبالنسبة للصغار. وما تنساوناش من ابوني، راه القناة طايحة بزاف، وتنطلب من سيدي ربي تعاونونا طلع القناة شوية ان شاء الله، بفضل الله وبفضلكم. راه من تطلع القناة الواحد تيفرح وتعطي المجهود اكثر من اللي كان، ولكن تيشوف القناة طايحة صافي ما تيبقاش يعاود، تيبقى يدير فيديو وينسى راسو، عاد عاود يدير فيديو واحد اخر. هانتوما كما تتلاحظوا غنجمع ديك العجينة، الطحين نزيدوه غير بشوية بشوية باش ما تزيدوش كثر، باش تجيكم ثاني ناشفة وتجيكم قاصحة. هانتوما شوفوا العجينة كي دايرة، هانتوما شتي انا تنوريها لكم، ها رطبه. هانتوما هذا سطح العامة راه هو مغسول ونقي باش انا تنصايب فيه. تناخذوا شوية العجينة هانتوما كما تتلاحظوا، تلويوها هكايا كما هذا، ونجيو نبركو على صبعنا من تما. راه ما نقول لكمش كيفاش تجي. انا درت لكم الاولى، ندير لكم الثانية تشوفوا كيفاش. والدميلجات على حسب، بغيتو ديروهم كبيبرين بغيتو ديروهم صغار، على حسب نتوما كيفاش بغيتوهم. هانتوما هكذا ونبركو على صبعنا باش نجمعوا هذيك الطرفين. سمحوا لي راحت فيا الحساسية تنكح بزاف. انتوما ترقوها تتجي زعما سمك واحد، ما تمشي جهة غليظة وجهه رقيقه. انتوما كما تلاحظوا كما دايرة انا هكذا. انا فاش ساليت درت هذيك الكاوكاوه باش سديت هذاك الجناب، اما تديري الكاوكاو ولا اللوز اللي عندك، ما عندكش ماشي مشكل ما ديريش. وتندهنو بالبيض كما تلاحظوا، تندهنوه بالبيض وتنديروا عليه شوية الجنجلان من الفوق. نتمنى تعجبكم هذه الوصفة وديروها وديرنا شي commentaire زوين وشي like، بارطاجيوها مع الاهل والاصحاب اللي تعم الفائدة، وديروها لوليداتكم. انا راه ملي درتوها لوليداتكم راه تبقاو دائما تديروها، راه تجي زوينة، يديوها ل goûter المدرسة ولا يفطروا بها، وسهلة ما فيهاش زعما القوام بزاف. القوام راه تيكون موجود في اي دار، وتتحط زعما بزاف كمية وفيرة، زعما ماشي تتحط شي حاجة قليل. نتوما تنديروا شوية الجنجلان من الفوق. هي راه شكلها بحال الكعك ولكن راه ماشي كعك، دميلجات. انا غنخشيهم في الفران. هانتوما تتلاحظوا العافية تتكون مهيله، نخليوه يطيب على خاطرو باش حتى من الداخل يطيب. هانتوما ها هو الكعك ديالنا، هانتوما شوفوا كيف جا، راه جا ما نقول لكمش زوين. هانتوما انا غنقطع لكم شي وحيده، ها تيجي مكرمل وزوين. نتمناو تجربوه وتردوا علينا الخبر، وشكرا وديروا لنا like ما تنساوناش.